السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. هنقدم لحضراتكم النهاردة وصفة بسيطة جدا بتعمل على علاج السعال المزمن أو الكحة، واللي بيكون طبعا من أكتر الأمراض شيوعا بين الناس. وفي حالة إذا تعرض الشخص للمشكلة دي طبعا بتكون مرهقة إلى حد كبير، خصوصا لو كان السعال دائم وبشكل مستمر. طبعا بيقلق الشخص لدرجة إن هو يعني ما بيقدرش إن هو ينام، وبالتالي بيحاول يدور على حلول. النهاردة هنقدم حل بسيط جدا، لكن قبل ما نقدمه لحضراتكم حابين نقول إنه لا يعتد بالمعلومات اللي بنقدمها في الحلقة كمرجع طبي، وفي حالة القلق منها المرجو من حضراتكم دائما وأبدا وفي كل حال استشارة الطبيب. هنستخدم في وصفتنا مكونات بسيطة جدا. أول حاجة يا جماعة هنجهز مقدار فنجان من الخل الأبيض أو ربع كوباية من الخل الأبيض. بعد كده هنبدأ إن احنا نستخدم مقدار نص معلقة من الكمون الحصى، ونبدأ إن احنا نعمل لها عملية نقع في الخل لمدة 12 ساعة تقريبا. على كل حال نخليه أكبر مدة ممكنة، تكون مدة كافية. بعد كده هنبدأ إن احنا نشيل الكمون من الخل بعد نقعه، ونبدأ إن احنا نجفف الكمون. بعد كده نبدأ نضيف على الكمون بعد ما نشيله من الخل مقدار نص معلقة من الزنجبيل المطحون، وهنضيف عليها ربع معلقة من الفلفل الأسود المطحون. بعد كده هنبدأ نضيف عليهم معلقة من عسل النحل، ونبدأ عملية خلط المكونات الثلاثة مع بعض. وبعد كده نبدأ إن احنا نستعمل وصفتنا من مرة إلى 3 مرات في اليوم. كل مرة هناخد مقدار معلقة، وده يوميا ونستمر عليه إن شاء الله. في فرصة ممكنة سريعة جدا هتحسوا حضراتكم يعني في خلال أسبوع إن مشكلة السعال انتهت تماما. مش بس كده، ده كمان الوصفة دي بتعمل على طرد البلغم وعلاجه، وبتعالج الحساسية اللي بتكون موجودة على الصدر، واللي طبعا بيكون أساسها البلغم اللي موجود جوه. وبالتالي هتحسوا حضراتكم بارتياح شديد في الصدر. نتمنى حضراتكم تكونوا استفدتم بالحلقة والمعلومات اللي فيها. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على حسن المتابعة. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.